يا أهلا بيكم. تعالوا بقى نبدأ معاكم الجزء الخاص بالتطور الصوتي عند الأطفال. التطور الصوتي هو جزء مهم جدا من تطور اللغة، وبيبدأ من أول ما الطفل يتولد، وبعد كده يمشي في مراحل لحد ما يوصل إن نطقه يبقى زيك أنت كده، زي الحد الكبير يعني. في 6 مراحل أساسية للتطور الصوتي. المرحلة الأولى مرحلة ما قبل اللغة، من أول ما يتولد لمدة سنة. الطفل يتواصل بالبكا والإشارات، يعني لما يكون جعان أو تعبان بيعيط أو يصرخ. الأصوات اللي بيطلعها هنا بنسميها انعكاسية، يعني زي البكا بينعكس على حاجة جواه، العطس، الكحة، التنهد. مثال: لو طفل عنده 3 شهور يعيط لما يجوع، بيبدأ يعيط فتبقى حاسس هو عيان ولا جعان، أو يعمل صوت زي إيه لما إيه اللي هو بيزن، يعني لما يتضايق. المرحلة التانية، المرحلة الصوتية، هي الكلمات الأولى. من أول سنة بقى الطفل يبدأ يقول كلمات بسيطة ليها معنى، وعددهم كام؟ حوالي 50 كلمة. معظم الأصوات اللي بيقولها تبقى ساكنة، زي ب، م، د. أصوات العلة أو إي، مثل ماما، بابا، كوكو، نام، مية. المرحلة التالتة تطور الأصوات من 1.5 سنة ل4 سنين. هنا بقى الطفل يبدأ يجمع المقاطع ويستخدم كلمات أطول. نطقه بقى يبدأ يتحسن قوي، ويبدأ يطلع أصوات جديدة زي الكاف والجيم والشين. بيبقى في تنوع أكتر في الأصوات، لكن لسه ممكن يغلط في شوية أصوات. مثال: ممكن يقول تومة بدل ثومة، أو تورت بدل فراولة، يعني يبدأ يغير في معاني الكلمات. المرحلة الرابعة استقرار النظام الصوتي، من 4 سنين ل8 سنين. الطفل يبدأ ينطق الأصوات بشكل سليم وثابت، خلاص بقى، يعني اللي هو خلاص بدأ يدخل المدرسة في ابتدائي يعني. ويبدأ بقى ينطق الأصوات الصعبة. الأصوات هنا في التخاطب اللي هي الحروف، يعني الراء والثاء والقاف. كمان يبدأ يفهم الصوتيات كويس ويفرق ما بين الحروف لما يقرأ ويكتب. مثال: يقول زرافة بدل سرافة، يعني ماشي، أو شمس بدل تمس. المرحلة الخامسة هو التطور المورفولوجي، من 7 ل 12 سنة. بيتعلم الطفل هنا قواعد للنحو والصرف، يجمع كلمة، يعرف المذكر والمؤنث والأزمنة. يبدأ يعرف الفرق ما بين كلب وكلاب، كلب ده مفرد، كلاب جمع. الكتب، وبيكتب ومكتوب. مثال: بيقول الولاد بيلعبوا، مش الولد لعبوا، يعني فهو كان يقول لك الولد لعبوا، لا، ان الولاد بيلعبوا. المرحلة السادسة مرحلة الهجاء، من 12 ل 16 سنة. هنا الطفل بقى يكتب صح ويتهجى الكلمات كويس جدا. بيتعلم الفرق ما بين بيت وبيت، مدرسة ومدرستي. مثال: يعرف يكتب جملة زي ذهبت إلى المدرسة صباحا. تاني حاجة بقى مرحلة بنسميها تطور الصوت القطاعي، يعني الأصوات نفسها. دي 5 مراحل من تطور الأصوات من أول الولادة. صراخ انعكاسي من يوم ما يتولد لمدة يعني 1.5 شهر، زي ما قلنا البكا والعطس والكح. الهمهمة والضحك من 1.5 سنة، من 1.5 شهر عفوا ل4 شهور. الهمهمة والضحك ده الطفل بيصدر أصوات بيقعد بقى يزن، ممكن يضحك بصوت خفيف كده لما تلعبه. تالت حاجة اللعب بالأصوات، من 4 ل8 شهور يبدأ يقول مقاطع زي ما با ده، ويكررها كتير. رابع مرحلة المناغاة المتكررة، من 6 ل9 شهور يقول نفس المقطع كذا مرة، با كا. خامس حاجة المناغاة المتنوعة زائد الهراء التعبيري، من 10 ل14 شهر. بيبدأ يجمع بقى مقاطع مختلفة زي ده، ما، كا، با، دي، تو، ويبدأ يطلع كلام يعني شكله زي اللغة كده بس مش مفهوم. بعد السنة الأولى من 12 ل 14 شهر يبدأ الطفل يقول الكلمة الأولى. كلمات بتبقى بسيطة زي بابا وماما. عند 18 شهر بيبقى عنده حوالي 50 كلمة ويبدأ يستخدمها أكتر. 2 ل3 سنين يبدأ ينطلق بقى في الكلام، وتسمى دي انفجار المفردات. 4 سنين يبقى كلامه واضح جدا. 5 ل6 أغلب الأصوات الساكنة بتبقى صح حتى لو لسه في أخطاء بسيطة. 7 سنين بيتكلم بقى زي الكبار وينطق كل حاجة تقريبا صح. تالت حاجة بنسميها التطور فوق القطعي، اللي هو اللحني أو النغمي.
ده الجزء اللي ليه علاقة بنغمة الصوت والسرعة والحدة والانفعال، يعني مش بس الكلمات لكن ازاي بيقول الكلمة. في 5 مراحل مهمين. من أول ما يتولد الرضيع بيبكي بصوت معين لما يجوع أو يتألم. من 2 ل3 شهور أو من 2 ل3 شهور يبدأ يميز بين لهجة الغضب والحب عند الكبار. من 3 ل6 شهور يبدأ بيستخدم نغمات مختلفة بصوت، مرة حادة مرة ناعم. 6 شهور لسنة يبدأ يقلد نغمة الكلام. من سنة لسنة ونص يبدأ ينطق يعني بجمل لها نغمة زي ايه، مفهوم كده، وزي الكبار. الخلاصة العامة: أول سنة بيبقى فيها بكا وأصوات انعكاسية. من 2 ل4 سنين تطور كبير في نطق المقاطع. من 4 ل7 كلام شبه سليم زي الكبار. 7 بقى ل12 بيتعلم القواعد والفرق بين الكلمات. بعد كده إتقان الكتابة والنطق والمعنى مع بعض. هنروح بقى في الفيديو اللي جاي هنتكلم على اضطرابات العمليات الصوتية.